يا جماعة شو رأيكم بهالكوب؟ غير شكل. اليوم وصفتنا كتير طيبة وبتعدل المزاج، يلي هي تيراميسو بالكراميل. تاخد العقل وكتير طيبة. تعالوا نشوف كيف عملناها سوا بمكونات كتير بسيطة. رح تحضروا أطيب تيراميسو بالبيت. يلا خلينا نشوف شو سرها سوا. أول شي رح اخد كاكاو غير محلى أو قهوة سريعة الذوبان، فينا نعملها بالاتنين يا هاي يا هاي. أنا حبيت اليوم استعمل كاكاو غير محلى. رح احط ملعقة كبيرة منه ورح اضيف عليهم مي سخنة ورح ادوبهم من دون ما احط سكر، لان بسكوت التيراميسو رح يكون فيها سكر. هلا رح دوبها. طبعا اذا بتحبوا الحلو يكون حلو اكتر طعمته فيكن تزيدوا سكر، بس لان بسكوت التيراميسو فيه سكر كتير. تمام. هلا هيدا رح نتركه على جنب لحتى يدوبوا على مهلهم، ورح نشوف خطوتنا التالية سوا. هلا رح اخد ظرف من بودرة الكريمة، رح فضيه بجط ورح اضيف فوقه كباية من الحليب البارد جدا. وطبعا فيكن تستعملوا كريمة تعيد الخفق اللي بتبقى جاهزة كريمة، وطبعا فيكن تستعملوا البودرة مثل ما هلا حاستعمل. هلا رح نخفقها لحتى تصير عنا كريمة جاهزة. هلا من بعد ما خفقنا الكريمة كتير منيح وصارت عنا بهيدا القوام، رح اضيف فوقها ظرفين من البودرة الكريم كراميل، ورح ارجع كفي خفق لحتى ينخلط هيدا الخليط معنا كتير منيح. هيك بيكون صار عنا خليط التيراميسو عنا جاهز، بس رح قلبه مزبوط لان اوقات الشريط ما بيوصل لزوايا الجاط، لحتى اتأكد انه كل المكونات اختلطت مزبوط مع بعضها. صاروا مقاديرنا كلها جاهزة عنا، وهون بقى عندي 2 من صوص الكراميل يلي بيجوا مع زروفة الكريم كراميل. رح اخد ظرف منهم ورح زين فيه طرف الكوب. طبعا هيدا الشي اختياري، وفيكن تحطوا صوص شوكولا كمان ما في مشكلة، هي مجرد للزينة. هلأ هيدا الكوب صار عنا بهيدا الشكل، كوب التقديم. هلا رح اخد من بسكوت التيراميسو وغطسه لمدة ثانية بس بالكاكاو، ورح حطه بقلب الكوب بهيدا الشكل. رح احط حوالي 3 بسكوتات لحتى يعطونا شكل حلو بهيدا الشكل. وهلا رح اخد من الخليط اللي حضرناه سوا من الكريمة والكريم كراميل، رح احط طبقة بسيطة منها ورح وقف، ورح اخد كمان من الشوكولا. انا هون عندي فيرميسيل، فيكن تاخدوا شوكولا مبروشة كمان ما في اي مشكلة، تعطيها طعم كتير طيب. هلا بنرجع بنحط طبقة تانية من خليط الكريمة والكريم كراميل يلي حضرناه سوا. كتير طيبة هيدي النوع من الوصفات، كتير بنصحكم تجربوها. بنحط لينتلي عنا الكوب بهيدا الشكل. هلا فينا نحط كمان رشة صغيرة من الفرميسيل الشوكولا بهيدا الشكل.
هلا انا هون محضرة شوية كريمة خفق، كمان فينا نحطها على الوجه، بتعطينا كمان شكل حلو بهيدا الشكل. وكمان حبيت زينا بشوية صوص كراميل، بما انه نحنا عم نعمل تيراميسو الكراميل بهيدا الشكل. مع رشة صغيرة من الفرميسيل على الوجه. واخر شي للزينة حبيت زينا بهيدا النوع من البسكوت. وهيك بتكون وصفتنا لليوم خلصت، يلي هي تيراميسو كراميل كتير لذيذة وبتشهي وأطيب من المطاعم ب100 مرة. كتير بنصحكم تجربوها. ويا ريت إذا حبيتوا الفيديو لليوم تعملوا سبسكرايب ولايك، وإذا عندكم أي تعليق كتير بهمني أعرفه. وأكيد كل المقادير والمعلومات رح تلاقوها تحت الفيديو بصندوق الوصف. وكمان ما تنسوا تعملوا لي فولو على الانستغرام، وأنا بشوفكن بوصفة بعد أطيب وأطيب. ميرسي.